تخيل أنها دائرة تمثل 1 مليون دولار. هذا ما ستبدو عليه 10 ملايين دولار، هذا ما ستبدو عليه 100 مليون دولار، وهذا ما سيبدو عليه مليار دولار. جيف بيزوس مؤسس أمازون لديه ثروة صافية تبلغ 117 مليار دولار. ثم هناك أنت، من المحتمل أنك تعمل الآن في وظيفة حصلت عليها وفقا لشهادتك الجامعية. مدخولك الشهري لا يمكنك من الادخار، وتبدو نفقاتك دائما مرتفعة لدرجة أنها تضعك في أزمة مالية، وتشعر دائما أنك لا تحصل على أجر كاف. لديك ديون، وربما لا تزال طالبا تدرس باجتهاد للحصول على درجات تمكنك من إيجاد عمل تأمل أن يجلب لك بعض المال الجيد. كل هذا يؤدي إلى طريق واحد، وهو التفكير في تحصيل ثروة هائلة. ولكن يبدو هذا وكأنه حلم بعيد المنال. كيف فعلوا ذلك؟ سؤال يتبادر إلى ذهنك عندما ترى كل هؤلاء المليارديرات، وخاصة أولئك الذين وصلوا إلى القمة في سن مبكرة. إنه يحيرك لأنه يجعلك غاضبا، وذلك لأنك تظن بأنهم محظوظون، أو أنهم ولدوا وملاعق ذهبية في أفواههم. وبطبيعة الحال تنتقص من ذاتك وتجلدها بقولك أنك لست ذكيا، وترى أن ما يملكه الأثرياء من قصور وسيارات فخمة وأموال طائلة هي فقط مجرد أحلام بالنسبة لك، وأن الطرف الخاسر في هذه اللعبة، لعبة المال، هو أنت. ولكن ماذا لو أخبرتك بأنك مخطئ؟ ماذا لو كانت هناك معادلة حقيقية للوصول إلى الثروة؟ ماذا لو كانت هنالك طريقة للوصول إلى معادلة حقيقية للثروة ومعرفة الطريقة الصحيحة للحصول على المال؟ ماذا لو لم تكن مضطرا للتخلي عن أحلامك؟ قد تعتقد بأني مخطئ، ولكن سيتغير رأيك عند نهاية هذا الفيديو، وستفهم بأن هناك جانبا للمال لا يظهر لك. ولا أخفيك سرا، إنه طريق صعب مليء بالصراع. ستتخلى عن العديد مما تعلمته سابقا في مسيرتك الدراسية وحياتك بصفة عامة. كونوا متيقنين ومتأكدين من أن الأشخاص الذين سيتمكنون من فهم المعادلة والوصول إلى طريق النهاية سيحققون ثروة هائلة تفوق ما يمكن تصوره، تضمن لك الحرية وعدم الاضطرار إلى القلق بشأن المال مرة أخرى. هل أنت معي؟ الحقيقة المخفية حول المال. ضعونا لا نضيع الوقت، وهيا بنا. الجزء الأول: الأكاذيب التي تم إشباع عقلك بها. ما مفهومك للمال؟ هل هو نتاج العمل المتواصل، إرث، أو القيام بأعمال غير مشروعة وشريرة؟ لابد بأنك تظن بأن الحصول على مال أكثر هو أمر ميؤوس منه بعدما طاردته معظم حياتك. الحقيقة هو أن معظم ما تعتقده بشأن المال قد تأثر بنشأتك وبيئتك. المدرسة والعائلة لا يحدثوننا كثيرا عن موضوع المال، لذلك فإن معظم الأفكار والمعتقدات حول هذا الموضوع خاطئة تماما، ولن تساعد أبدا على بداية رحلتك نحو الثراء. لذا انطلاقا مما سأقوله خلال هذه الرحلة ستتغير منظوراتك الفكرية اتجاه المال تماما. لطالما سمعنا وتشبعنا بفكرة أن الأثرياء فاسدون وأشرار. هذا ما نجده في الأفلام، أو حتى ما تنطق به أفواه العامة من الناس، طبعا من الطبقة الفقيرة أو المتوسطة. إنها الصورة النمطية التي رسمت وطبعت في أذهاننا. لكن تقريرا صدر عن ويلث إكس يظهر أن 60% من الأثرياء حول العالم هم عصاميون، بدأوا من عتبة الفقر إلى قمة الثراء. أوبرا وينفري، جيف بيزوس وغيرهم.
ما الذي يعرفه هؤلاء ونحن لا نعرفه؟ الجواب ببساطة أن المعادلة المالية التي نعتمدها خاطئة، حيث أن المعادلة التي تعلمناها أن المال يساوي الراتب المكتسب من وظيفة، حيث يصبح الغرض الوحيد من تعليمك هو الحصول على عمل. ومن البديهي جدا أن تسأل: وما الخطأ في هذه المعادلة؟ سأفترض أنك ما دمت لا تزال تشاهد هذا الفيديو فأنت وأنت تريدون جني المزيد من المال قدر الإمكان في مدة زمنية قصيرة. نحن نتشارك جميعا في أنه لدينا مورد ثمين ومهم جدا جدا جدا، وإذا فقدناه لا يمكن تعويضه أبدا، ولا توجد أي طريقة لاستعادته أو استرداده، وهو الوقت. فراتبك الذي تحصل عليه من وظيفتك يكون مقابل الوقت الذي تقضيه بها. فإذا كنت تتقاضى 20 دولارا في الساعة وعملت 40 ساعة في الأسبوع، فسيستغرق الأمر قرابة 24 عاما لتصل إلى إجمالي 2,000,000 دولار، وهذا دون خصم أي ضرائب أو نفقات. ودعونا لا ننسى التضخم الذي سيجعل 1,000,000 دولار أقل قيمة للواقع. فهل يا ترى من المنطقي ومن الممكن أن تصبح مليونيرا ب20 دولارا في الساعة في سن متقدم من خلال العيش بشكل مقتصد ومتزمت مع تسلل أهم مورد في حياتك من بين يديك، وهو الوقت، حيث قمت بالمتاجرة به طوال هذه السنين مقابل المال، ولم يكن حتى مبلغا يستحق هذه المخاطرة؟ إذن اسأل نفسك مرة أخرى: كيف يمكن أن يكون هناك مليونيرات ومليارديرات عصاميون بمثل هذه الأعمار الصغيرة؟ ما الذي يجعلهم مختلفين؟ الحقيقة هي أنهم يتبعون معادلة أفضل من المعادلة التي لديك. نظرتهم وطريقتهم في جني المال مختلفة تماما. الجزء الثاني: حقيقة المال والثروة. توقف عن مطاردة الثروة. في المجتمع الرأسمالي قواعد اللعبة هي كالآتي: يتم الدفع لك بما يتناسب مع مهاراتك وقيمتها التي يتم تحديدها من طرف السوق، بمعنى حجم الاستهلاك. والمقصود بالمستهلك أنت، عائلتك، أصدقائك والجيران وعامة الشعب. يشتكي الناس من لاعبي كرة القدم إذ يتقاضون رواتب ضخمة، ولكن ليتم دفع هذه الأموال للاعبين يجب في المقام الأول أن يكون هناك سوق لصناعة هذه اللعبة. يجب أن يرى الناس قيمة كرة القدم لكي تصبح لهم الرغبة في إنفاق أموالهم على المباريات. وإذا كان الطلب على كرة القدم مرتفعا في السوق، فهل يمكنك الجزم ماذا يحدث للاعبين الذين يتصدرون اللعبة؟ إنهم يتقاضون رواتب سخية مقابل ذلك. لا يتعلق الأمر بمدى صعوبة عملك، فعامل النظافة يتلقى أجرا أقل بكثير من المحاسب الجالس خلف مكتبه. لماذا هذا العامل يتعب ويرهق نفسه كل يوم؟ الجواب عن سبب هذا التباين هو أن السوق يدرك أن قيمة ما يفعله المنظف أقل بكثير من المحاسب، ويمكن استبدال المنظف بأي شخص، لأنه ليس من الصعب تعلم طريقة قيامه بعمله، وبالتالي فالسوق لن يدفع له أكثر من المحاسب. الرجل الذي استطاع أن يوفر لعملائه الآلاف والملايين من ضرائبهم. إلى حد الآن بينا بأن الطريق الصحيح يتم على تحديد القيمة بالسوق. جيف بيزوس وآيلون ماسك وآخرون. ما الخطوة التي مكنتهم من رفع قيمتهم السوقية لمستويات خيالية؟ المعادلة بسيطة: إذا كنت تريد المال قم بحل المشاكل. إذا تمعنت في هذه الفكرة جيدا ستدرك بأن الأثرياء انطلقوا من هذه الفرضية الأساسية. إذا حللت مشكلة قيمتها الملايين ستجعلك غنيا، وإذا حللت مشكلة قيمتها الملايير ستجعلك ثريا. فالحلول التي يقدمها موقع مثل أمازون كثيرة تغنيك عن الذهاب إلى المتاجر والانتظار في الطابور. تمكنك من الحصول على السلع بثمن أرخص ومقارنتها. تساعدك تقييمات الآخرين من تحديد مستوى جودة المنتوج وغيرها من الحلول. إذا كنت تطارد المال فأنت تفعل كل شيء بشكل خاطئ. يبدو الأمر كأنه تناقض،
لكن إذا أردت المال فلا تركض وراءه، بل ابحث عن ما هو أهم. ابحث عن المشاكل وإيجاد حلول لها، وبمجرد أن تجد هذا الحل قم بإنشاء شركة حول هذا الموضوع. هل هذه هي النهاية؟ هل سأقوم بحل المشكلات فقط وستظهر الأموال؟ يمكن أن أنشئ أمازون ثانية أو فيسبوك آخر؟ لا بد من أنك تمزح، فأنا ليس لدي رأس المال، ليست لدي أي مهارة، لا أستطيع. انتظر لحظة، لا تفكر أكثر من اللازم بالجانب السلبي، وتوقف عن وضع العقبات والمعيقات. السوق من حولك يمكنك من الاستماع إلى ما يقوله الناس، ما لا يحبونه، ما الذي يرغب الناس في وجوده، ما الذي يحبطهم، ما الذي يراه الناس غير مريح بشكل لا يصدق. هل هذه مشكلة يمكن حلها؟ وهل تستطيع أن يتم حلها؟ الجزء الثالث، إيجاد حل قابل للتطوير. يجب أن يكون الحل الذي تبحث عنه مؤثرا وقابلا للتطوير. فمثلا إذا قمت بإنشاء برنامج أو تطبيق عبر الإنترنت فيمكنك تعديله دائما وتحميله دون القلق بشأن مصاريف الشحن أو تكاليف أخرى. وكن حذرا، لأنه لا بد أن تسأل هل هذا الحل يحتاج جهدك وتفكيرك؟ وأهم عامل ذكرناه وهو الوقت. لنفترض أنك مدرس تتقاضى $100 في الساعة كعمل تجاري. أحب أن أهنئك، فتجارتك هذه محدودة لأن إنتاجيتك محدودة بقدرتك على أداء هذا المجهود طيلة اليوم، وبالتالي فإن دخلك مرتبط بالوقت. ولكن إذا قمت بإنشاء موقع أو قناة على الإنترنت يتم تشغيلها على مدار الساعة طوال الأسبوع، حيث ستقوم بإنشاء وتسجيل حصصك مرة واحدة فقط، وستبقى قابلة للبيع دائما، وهذا حل سيجني لك أموالا أكثر، أي أنه حل قابل للتطوير. ركز جيدا أثناء اختيارك للحلول واتخاذ قراراتك بشأنها. إياك أن تضيع في هذه النقطة لأنه أمر بالغ الأهمية. إذا استطعت أن تجد أشخاصا آخرين يمكنهم القيام بالمهام بالنيابة عنك ولك القدرة على توظيفهم فقم بذلك. قد تعتقد بأنه يمكنك القيام بالأعمال وحدك، لكن يمكن أن يكون الأشخاص الذين ستكلفهم بهذه العملية أفضل منك، وبالتالي فالنتيجة ستكون أكثر احترافية ومهنية. وبمجرد أن تنتهي من إعداد الحل احرص جيدا على أن يعرفه السوق. حان الوقت لتجني ما زرعته. المرحلة الرابعة، عند عرض حلك في السوق ستواجه أمران مهمان. الأول هو أن تقوم ببيع حلك لمن يدفع أكثر وسيقوم باستكمال المهمة. أو الأمر الثاني هو أنك ستنشئ شركتك الخاصة وستقوم بالإشراف شخصيا على الحل الذي أعددته، وستقوم بتكبير وتطوير شركتك من البداية، ولن تقوم ببيعها لأنك تريد أن تشاهدها وتشرف على نجاحها، وبعد ذلك يمكنك بيعها بقيمة أكثر مما عليها الآن. في كلتا الحالتين لقد نجحت، لقد قمت بحل المشكلة التي كان السوق بحاجة إليها وسيكافئك على ذلك، والكل الآن يحتاجك. الجزء الخامس، إذن ماذا ستختار؟ حياتك أم المال؟ أغلبنا لم يكن المال عنده هو الغاية، فالمال مجرد ورقة نقدية أو رقم على الشاشة يتم دعم قيمته فقط من خلال إيماننا بأهميته. فلو حصلت على المال ستقوم بدفع فواتيرك، ستشتري سيارة أحلامك، ستسافر أينما شئت، لن تقلق بشأن مصاريفك. إذن فقد كانت الحرية هو ما تبحث عنه. إذن فقد كان الإحساس بالقدرة على فعل ما تشاء وقتما تريد دون الحاجة إلى التفكير أو القلق هو الدافع، لأنه وبدون المال ستضحي بالكثير من أجزاء حياتك، وخاصة المورد الأهم وهو الوقت. هل البقاء في تلك الوظيفة يستحق؟ هل جلوسك أمام التلفاز بعد الخروج من العمل يستحق؟ النوم والاستيقاظ وتكرار نفس النمط في الحلقة المفرغة يوميا حتى تتقاعد. أعلم ليس لديك الخيار وليس هناك من مهرب إلا اتباع هذا المسار في الوقت الحالي، لكن لا تقلق، فالآن قد حددنا الطريق والخطوات التي سيتم اتباعها.
للوصول إلى النهاية، وعززنا الرغبة في عدم القلق بشأن المال. لذلك أذكرك مرة أخرى: توقف عن مطاردة المال، قم بمطاردة المشاكل وإيجاد حل لها. هذه المعادلة هي ما سيجلب لك المال. عندما تقوم بجني الثروة التي كنت تريدها وتحقق كل ما ترغب به، هل ستكون حقا سعيدا؟ هل فعلا حصلت على ما تريد؟ الأمر عائد إليك. هل ما ستقوم به يستحق وهل له معنى؟ بالطبع، فريادة الأعمال وربح المال موضوع لا يمكن أن نتطرق فيه إلى جميع التفاصيل دفعة واحدة، لكن إذا كنت تريد البدء في هذه الرحلة فأنصحك بأن تقرأ أكثر فأكثر فأكثر، ولا تخف من الفشل، لأنه السبب الذي يسيطر على الغالبية من الناس. ابدأ، فيمكن أن تكون الحل للمشاكل الموجودة بعملك. يمكنك أن تنجح فقط، يمكنك أن تنجح فقط. ابدأ حيث أنت وتوقف حيث تريد. شكرا جزيلا لكم لوصولكم إلى نهاية هذا الفيديو، وأتمنى أن تكونوا قد استمتعتم وأن تكون منظوراتكم الفكرية قد تغيرت. دمتم في رعاية الله، وإلى فيديو آخر.